نرحب بكم إلى قناة تعليم الكهرباء من الصفر. إذا تبحث من أين تتعلم الكهرباء، أنت في المكان الصحيح. من خلال هذه القناة تتعلم كل شيء عن الكهرباء خطوة بخطوة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعين وزوار قناة تعليم الكهرباء من الصفر. قبل ما نبدأ الحلقة تاع اليوم ندعوكم باشتراك في قناتنا الثانية. دعمونا بالاشتراك تاعكم والمتابعة. إن شاء الله كي يكونوا لي زابوني بزاف ان شاء الله نبداو ننزلوا حلقات ان شاء الله اللي تفيدكم. نديروا حلقات بعيدا عن الصيانه والكهرباء ان شاء الله، باسكو تجينا الاسئله بزاف في المجالات واحد اخرين. احنا درنا ديجا الحلقه قلنا نقدروا نديروا باش نخلطوا زعما حلقات في هذه القناه. كاين بزاف الاخوان المتتبعين قالوا لك ديرنا برك هنا الكهرباء والصيانه، بصح نديروا ان شاء الله عفوا هذه القناه الجديده نديروها نخصوها ان شاء الله في مجالات واحد اخرين. اذا في حلقه اليوم ان شاء الله نتطرق الى الرد لبعض الاسئله اللي تجينا كل يوم، الخاصه بسخان الماء جينكر 11 لتر كما راكم تشوفوا. هذا هو دونك كي درت حلقه كيفية حل مشكلات انطفاء الشمعات الماء سخن الماء عفوا، يعني كي نحو يدنا الى اخره. عطينا الحلول، بصح كاين الاخوه اللي قالوا لك درنا هذه الحلول اللي عطتنا. دونك نحيو هذا الكاش قبل هذا الغطاء كما راكم تشوفوا. نحيو هذا البوطو سهله، هذا لازم نديروها او ميليو او في الوسط باش نحيو هذا الغطاء. كاين اللي بيس لهنا اللي تلقاهم لهنا، دونك تنحيهم برك حاجه سهله. دونك تكون اليوم ان شاء الله فيديو صغيره برك باش هكذا. اذا كما راكم تشوفوا هذا هو السخان تاعنا. دونك كي درنا الحلقه اللي فاتت قلنا المشكل يكون في الترموكوبل اللي هو هذا لهنا. دونك ورينا كولاش كيفاش نبدلوا الترموكوبل، كيفاش نحيو هذا الترموكوبل الى اخره. دونك كاين بعض الاخوه ما قلاوش المشكل تاعهم. نسيت ما قلت لكمش بلي كاين المشكل واحد اخر اللي يقدر يخلينا هذه الشمعه تكون طافيه مالغري بدلنا مالغري مام الترموكوبل تاعنا مليح والترموستا مليح وهذا الترموستا كليكسون تاعنا مليح، بصح دايما الشمعه تاعنا تكون ما تحبش تقعد شاعله. يعني كي نحيو يدنا منا برك تطفى هذه الشمعه. دونك الحل يكون اول مشكل يكون في هذا الانبوب الصغير. كاين بزاف الاخوه امام انا ايضا ريبونديت لبعض الاخوه قلت لهم الانبوب اللي يجيب الغاز، قال لك وين يكون هذا الانبوب كيفاش نحيوها الى اخره. دونك هذا الانبوب هو هذا اللي يجيبنا الغاز او اللي يجيبنا الغاز الى هذه الشمعه باش تبقى شاعله. دونك المشكل كي يكون معمر بالغبره لهنا في الاكستريميتي تاع هذا تاع هذه الشمعه، دونك يكون معمر بالغبار ولا ما يشعلش. دونك طريقه كيفاش نحيوها. دونك تنحيوها حاجه سهله. كاين انسير كليبس لهنا صغير، استناوني برك باش برك لهنا ترفدوا لابطين الصغيره. دونك تجبدوه منه، تجبدوه ولا تجبدوه ديريكتومون هذا التويو، ومن بعد كي تجبدوه من هنايا تنحيو هذا التويو منه. هنا ما عنده حتى حاجه، عنده واحد السيركليبت هنا صغير ما على باليش انا راح لي كي درت لونتروتيان المره اللي فاتت راح لي هذا السيركليبس. دونك تلقاو واحد لهنا سلك صغير هكذا، تنحيو هذا السلك برك
وديبانيو. دونك كي تنحيوها في الارض، ولا كي تنحيو هذا الانبوب، هذا هو منا حتى لهنا يتنحى منا، قلت لكم الاكستريميتي تاعو منا. كي تنحيوها تنيطوايو شويه هذا الانبوب باش توصل الفلام تاعو الترموكوبل باش يسخن. هذا الترموكوبل كما راكم تشوفوا، هذا هو الترموكوبل تاعنا، هذا هو. دونك كي يسخن هذا الترموكوبل تقعد هذا الشمعة شاعلة. هذا ما كان، هذا هو الحل تاعنا تاع اليوم. دونك فيديو صغير برك ان شاء الله يعجبكم. الى هذا لقد وصلنا الى نهاية هذه الحلقة. اتمنى انني وفقت في الشرح. اذا لديكم اي سؤال دائما نقول لكم اكتبونا في الكومنتير، ان شاء الله ندير لكم حلقة ولا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى الحلقة القادمة ان شاء الله.